شرطة بغداد الأجهزة الأمنية بدأت حالة الإنذار مع حلول الأيام العشر الأخيرة من شهر رمضان المبارك، مع بدء المواطنين بالتبضع من الأسواق. شرطة بغداد الإنذار والخطة يستمران لحين انتهاء أيام العيد، مستخدمين جميع الإمكانات التي من شأنها إنجاحها. شرطة بغداد الحماية تشمل المناطق السياحية والترفيهية ومدن الألعاب التي يقصدها المواطنون في العيد.